accounting أو السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نعطي شرح مفصل للترموميكس تي ام 6. لو حلينا هنا الكرتون ديال تي ام 6 جبدنا الفاغوما ناخدو. هذا هو الكتاب ديال ما كوزين او كوتيديان ديال تي ام 6 واللي هو كاين في قلب لي غوسيت كاينين في قلب لا ميموار ديال تي ام 6. هذا لو مانيوال اللي فيه لي انستركسيون كاملين. هذا لو روبو ها هو في البلاستيكه ديالو، غنحيدو منه لومبالاج ديال البلاستيك فوالا، ونحاولوا ما ندفعوش، دائما نهزوه ماشي ندفعوه. هذا راه ما فيش لا كلي، لي غوسيت انكلي دون لا ميموار. غادي نشعلو بوغ ديفغويي لو كوفركل. كيبان لنا ترموميكس خارج من الكرتونه، كيبان لنا واحد لو سيركل كيبين ان لا ميموار سو تيليشارج. لي اكسسوار عندنا لو باني افيك لو كوفركل باش الا درنا لو غي ما نو سو ديبورت با. وهذا لو كوبلي دوزور فيه دو غرادياسيون، وحده فيها جهه فيها 50 مليلتر و مليلتر فوالا، لوطر فيها 100 مليلتر. وهاد لو كوبلي دوزور ملي كنديروه في الكوفركل مكيبقاش يطيح. كان عندنا هاد البروبليم في تي ام 5 مي صافي لو بروبليم est résolu donc y a pas de souci pour le couvercle. et puis حاجه زوينه اللي داروا هو هاد لو كوفركل انتي بروجيكسيون. قبل كنا كنديروا الباني، دابا غنبدا نديروا هاد لو كوفركل ديدي سبيسيالمون بور سا. كنوضعوه فوق لو كوفركل et c'est tout. Et puis le varoma qui est le varoma, puis le deuxième plateau, puis le couvercle. Alors, qui sert à la cuisson à la vapeur. Le fouet, donc كنا نديرو le fouet، حتى الفouet ديال TM5 كيمشي مع TM6، y a pas de souci. Alors, pour la spatule اللي زوينة رطبة donc حسن من ديال TM5. puis toujours كاين هذاك لو باك كونسير إلا بغينا نجبدو لو بانيي افيك لو سيستيم دو سيكوريتي اللي عندها بيان سور باش ما يوصلش لنا لا سباتول الموس. ولو باك كنستعملوه ملي كتكون عندنا اون كويسون في لو بانيي، فما يمكنش نجبدوه بيدينا اولا ان اوتر انسترومون sauf هاد لا سباتول اللي فيها هداك لو باك. بون هادشي اللي كاين في لي زاكسيسوار. دابا غندوزو نشوفو لي توش اللي عندنا في تي ام 6. دونك هنا بحال لو كادر اللي عندنا في تي ام 5 مينوتري لو سكوند لا تمبيراتور. هنا لي فيتاس عندنا من 1 حتى ل 10 الا شفتوا هاد لي غرادياسيون ها هي. دونك كان عندنا فيتاس كويير et puis نتا غادي من 1 فيتاس 1 2 3 ainsi de suite حتى ل 10. هنا تنديرو لو سونس انفيرس، ها هو كاين هنايا الا بغينا نديرو شي حاجه اللي ما غتطحنش، سينو غنخليو غير لو كوطو بحال هكذايا. الوغ باش ندوزو لي زوطر فونكسيون كنديرو غير بحال هكا كيجيونا لي زوطر فونكسيون. الوغ كندوزو هنايا عندنا لي فونكسيون الثانيين. لا بالونس ها هي هنا كنعبرو بها. هنا عندنا باغ باغ اكزومبل غادي نعبرو في تي ام 5 كنمشيو ب 5 باغ 5، هنا كنمشيو 1 غرام باغ 1 غرام. هادي اللي عبرناها غادي نلقاو فيها 24 غرام. داكوغ. الوغ في تي ام 5 الا عبرناها ما تعطيناش 24، اما 20 اولا 25. دونك هذا
شفنا دونك البيتريساج بور لو بيتران. عندنا هنا لي مينوت لي سكوند، وهنايا عندنا بيان سور لا فونكسيون بيتران. دونك غير كندوروها صافي كتبدا تعجن. باردون. هنا ديما تتكون عندنا هاد الاي، ها هي لو بتي سيركل. هنا كيعطيونا دي انستركسيون، كنمشيو كنشوفو كنقراو هاد الانستركسيون اللي كيعطيونا. باغ اكزومبل هنا تيقول لك لا بات ما خاصكش ديباسي ميليغرام، ستادير 1 كيلو ديال لا بات، ولا طومبيراتور ديال ملي تكوني خدامه فيها ما خاصهاش ديباسي 60 دوغري. الوغ شفنا بيتران فونكسيون هادي توربو. هاد التوربو حنا عارفين ان اي حاجه تكون دور وكنبغيو نفرتوها كنديرو لو توربو كما دايرين لنا 3. تمشيو لهاد الاي، ها هي اللي كاينه، تيقول لك اما غادي فوزالي شوازير 0.5 سكوند ولا 1 سكوند ولا 2 سكوند. هادشي اللي عاطينك. داكوغ. دونك هنا عندك يا اما 1 الا دورتي غتولي 2 سي لو ماكس، رجعتي عندك 0.5 دونك 0.5 1 ولا 2. وهنا تيغبو ملي كتبغي ديريها هكذا وكتسيليكسيوني دونك تتبدا ديك الساعه طحن. الوغ من بعد دونك عندنا هنايا لو نيتواياج. هذا لو نيتواياج ديال لو بول سي تري امبورطون. دابا بعض المرات البول شويه تيتوسخ اولا في لي بور تيبداو يصفر لينا شويه. دونك كيمكن لكم ديروا هذا السيستم ديال النيتواياج. كتجيو لي انستركسيون هنايا كيقول لك راك خاصك دير 1 لتر ديال الماء معاه اون غوت ديال ليكيد ديال الفيسيل او بيان 50 غرام ديال الفينيغر صافي. و ابري tu démarres فوالا. عطينك هنا 5 مينوت كدير هادشي اللي قالوا لك هنايا و بي تو سيليكسيون صافي. ومنين تيسالي راه غادي كيعلمك. اوكي. هنايا الا بغيتو طيبوا الماء ولا طيبوا ولا تفيضوا الحليب توجور هو كيعطيكم هذيك لا طومبيراتور، تعطيكم لا طومبيراتور. مي الوقت هو عارفه، هو عنده ديجا في لا ميموار ديالو. ياك خاصك غير دير الماء وصافي وكتسيليكسيوني وملي كيطيب راه كيعلمك. دونك هنايا عندك اونتر 100 و 1800 غرام ديال الماء اللي يمكن لك دير، و لا طومبيراتور توجور سي اونتر 37 و 100 دوغري. هاد الفونكسيون ديال الميكساج، هاد الميكساج دائما تتكون عندنا هما تيعطوك ديجا 30 سكوند بار ديفو. نتا يمكن لك tu peux choisir le temps nécessaire اللي كتبغي. هنا في الميكساج توجور كيمشي لك ديريكتومون كنجيو لهنايا تيقول لك هنا لي مورسو اللي كتبغيو ديروهم بور ميكسي خاصهم يكونوا دي مورسو دو 2 حتى ل 3 سنتيم، يعني ما ديروش دي غون مورسو باش الميكساج يكون مزيان. والميكساج غالبا تيبدا من 5، هو تيبدا بروغريسيف من 5 فيتاس 5 تيطلع ل 6 ويقدر يوصل حتى لفيتاس 8 سي لو ماكس. عندك هنا الكويسون لونت. هاد الكويسون لونت علاش كنستعملوها؟ حنا كنعرفوا باللي المرقه ديالنا كتبغيوها تكون ملبيه، يعني اي حاجه بغيتوها تعلق، اي حاجه اللي كديروا المرقه وفي الاخر كتزيدوا السكر باش تعطيها هذيك التلبيه ديال هذيك المرقه، تديروا هاد لا كويسون، هاد لو مود ديال كويسون لون. وانت اللي هي باغ ديفو كتعطيك 8 ولكن انت كتحكم دير فيها ساعه ساعتين 3 سوايع، خلي خدام وسير الخدمه ديالك وجي يعني هي با سوسي. دير غير المرقه اللي غادي تكفاك لهداك لو طاجين ديالك. ولا طومبيراتور اللي كيخدم في هاد لا كويسون لون entre 37 و 98 دوغري، يعني ما يمكنش غادي يطلع لك او دولا دو 98 دوغري ملي تكون هاد لا كويسون لون. Bon, كيعطينك لي انستركسيون فو با ديباسي 800 غرام ديال لا فيوند، وكنعرفوا ان لا فيوند ما خاصنا نديروها 100 اوس، و لا صوص بيان سور اللي غادي تكفى.
هيا ديجا هنا عاطينك باغ ديفو عاطينك 8 heures 95 degrés. هنا vous allez sélectionner puis ça marche. غادي بالنسبة la cuisson lente. هنا ce vide. Alors هاد ce vide c'est une cuisson اللي حنا كنستعملوها pour garder شي aliments. وملي كنبغيو نديرو لا كويسون سو فيد ضروري كنديروها في قلب لو بانيي بحال هكا. كنديروها في لو ساشي اديكوا باش غدير فيه هذاك لاليمون. كنديروها في قلب لو بانيي وكنسدو عاد كنطلقوا حنا هذيك لا كويسون. داكوغ دونك هنايا سو مود. Et ce mode sert à la cuisson sous vide des viandes, poissons et fruits de mer, légumes ou fruits jusqu'à 2 heures à une température définie et constante, comprise entre 40 et 85 degrés. Max c'est 85 degrés pour un résultat tendre. Je te mets la viande, ok. Donc هنا كيعطيوك la température par défaut et vous pouvez ajuster. من بعد عندك لا فيرمونطاسيون وهذه حنا غنحتاجوها بزاف سورتو حنايا كنخدموا بزاف بالعجينه وهذه دونك بعض المرات تنكونوا مزروبين وكنبغيو نخمروها في ساع. دونك ريزون بوغ لاكيل داروا هاد السيستم اللي هو جديد سيستم دو فيرمونطاسيون. و en plus كيعوض هذاك الياغورتيير. دونك لاباراي ما نبقاوش نستعملوها بوغ فيغ دي ياغورت. دونك ديريكتومون غادي نديروه في نسالبو هذا. on va placer les pots في الفاغوما et on va faire marcher l'appareil ونخليوها حتى ل 2 heures. يعني في الليل نشعلو البريز ونخدموها ونخليوها حتى للصباح. واللي نبغي نقول هو ان لا كونسوماسيون ديالو راه ما كياكلش بزاف. يعني الناس ما يخموش بوغ لا كونسوماسيون ديال الكتريسيتي. ولا تمبيراتور اللي تكون في هاد لا فيرمونطاسيون سي انتر 37 et 70 degrés. D'accord. Voilà. Bon, عطينك هنايا 8 heures mais max تمشي حتى ل 2 heures bien sûr. 70 degrés c'est le max. Et puis هذا هو لو سين ديالها. بون هادو هما لي فونكسيون اللي كاينين في TM6. Alors on va continuer. دابا غادي نشوفوا لو ليفر. دابا غادي نشوفوا لو ليفر. هو هذا لو ليفر ما كويزين او كوتيديان. غادي نشوفوا هنا غادي ندخلوا ليه هنايا. دونك غنديروا مي روسيت ونديروا كوليكسيون. لو ليفر ها هو كيخرج كان لو تاب. هما حنا بداو بهذاك الشيء باغ يعني اوردر الفابيتيك. لي باغيت وانت غادي فوالا سي chapelure, clafoutis, la confiture de fraises, les cookies aux pépites de chocolat, coulis de fruits, montaradé, etc. هنا كاينين toutes les recettes. D'accord. Sinon هادو دي trucs كنت دخلت ليهم. Donc هنا par exemple tu vas mettre cuisson. Bon, شفنا دابا pour le livre. شفناه. هيا donc mes recettes, collection, ma cuisine وكيخرج لك لو livre. Bon. Donc كتمشي هنايا كدير دوغي mes recettes, mes listes. هنا كيوليو عندنا باغ ليست. Et ça serait mieux.
هاي باغ ليست تتبقاو هابطين كوم سا باغ ليست جوسكا لا فان تتشوفوا كلشي. هنا ملي كندخلو للمنيو كنمشيو للريغلاج، هنا عندي ويفي نون كونيكتي دونك كندخل بحال هكذا. عندي هنايا لي ويفي اللي كاينين غندخل ليهم باش ندير لو نيميرو كوم سا باش يولي كونيكتي. وكندخل كونت كوكيدو. هاد الكونت كوكيدو حنا يعني في لا ليفريزون كنشوفو مع لا كليونت وكنصيبو ليها لو كونت ديالها. هنا قبل راه جي شوازي لا لونغ، اش من لونغ بغيتي، فرونسي ولا اللي بغيتي، راه تو شوازي لا لونغ. الوغ ملي تدير لا لونغ بيان سور بي ولا ريجيون تيعطيك لا ميم شوز. هادشي اللي كاين. لو مود دو ترونسبور راه حنا عارفين نتا تكون اون فواياج وبغيتي ديرو اون مود دو ترونسبور، كتمشي لمود دو ترونسبور كدير اكتيفي، هويا كيسد راسو الكوفركل تيتسد على لو بو باش ما يبقاش يتزعزع. ديزاكتيفي اون فا لو ديزاكتيفي منو. بور توت انفورماسيون عندكم لو نيميرو د التليفون ديالي، اللي بغى يتصل بيا مرحبا بيه. جو سوي ا كازا اي اون ميم طون اون ليفر بور تو لو ماروك. نقطة اللي بغيت نضيفها هو أن تي ام 6 عندنا درجة الحرارة كتوصل ل 160 درجة، بعكس التي ام 5 اللي كتبقى في 120 درجة، وداروها سبيسيالمون باش نقدروا نصايبوا فيه الكراميل.